صباح الخير يا امي. صباح القنادر العتق على راسك، اللي يشوفك يشوف خير. جهزت لك الفطور، تناوليه قبل الذهاب الى المدرسة. إنه لذيذ مفيد للصحة. يا امي، الى اللقاء يا ابنتي، في دروسك جيدا. وصلت البنت الى المدرسة. وصل على محمد، صل على محمد. كيف كان الامتحان يا منى؟ نار عصبي، محتاجة الدنيا قهر مغزة. بألم شديد في رأسي. لا تقلقي، يوجد معي دواء ألم الرأس، سوف أعطيك حبة واحدة وجربيها. أشكرك، فأنا متعبة كثيرا من هذا الألم. ماشي، ها ها الله يا رب. اربح ويانا ونلتقي بالحلوة. السلام عليكم. وعليكم السلام، رمضان كريم. رمضان كريم حبيبتي. اخي والله خجله، بالقران الكريم فشله وخجلتونا قدام الكعبه. عليكم السلام، شلونك؟ الحمد لله، شو اخبارك؟ الحمد لله. والله زين، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله خير، الحمد لله. الحيوان اللي يتكلم شنو اسمه؟ ببغاء. ببغاء. بطل ملاك وربحت جائزة. اكو احد قال لك من قبل؟ هو اللي قال لك الحيوان اللي يتكلم ببغاء؟ زهراء. اختك؟ من هي زهراء؟ اني؟ ايه اني. مثل الانشودة هي اللي حابة لنا نشيد حلو. انتي؟ تفضلي. أهلا أهلا يا أصحاب، أهلا أهلا بالحب، كل صديق لي أرعاه، أبدا أبدا لا أنسى، نحن جميعا عند الوطن بلادي والزمن. مرحبا متابعينا الأحبة. لحد روحي. اليوم ما جينا يا ما جينا، إن شاء الله الكل يربح وياي. لا بربك، على راسي والله. نشوان، شنو أكثر رياضة تمارسها؟ نشوان، هنا من قناة الفلوجة أريد نطرح لك سؤال. okay. يعني إحنا ما اختصرناها عليك. وين السؤال؟ وين السؤال؟ نسألك سؤال وإذا جاوبنا نقدم لك هدية. مستعد؟ مستعد. السؤال هو كم عدد الأنهر في العراق؟ 3. صح يا ابوي، اعلى يا ابوي، اعلى يا ابوي. رقية، شلونك ويا بيا صف؟ شي هذا مو طبيعي. ثاني. شاطرة لو كسولة؟ خاف لا كسولة. شاطرة. يلا شاطرة، يبين من وجه الشر. كلش. سورة في القرآن الكريم تسمى عروسة القرآن. ها؟ ها؟ سورة تسمى بعروسة القرآن. مو ماخذينه. لا. ما ماخذينها من الاختيارات. Hi guys. الفاتحة لو الإخلاص لو الرحمن. مرحبا. زين، شلونك؟ زينة. شلون صح؟ زينة. خايبة وحمس، حتى حمس كذا يلا. انت من وين؟ من العراق. من تحبين بابا لا ماما؟ اثنيناتهم. لا واحد. بابا. زين، اسأل السؤال. كم عدد الوان قوس قزح؟ عددهن ايش قد؟ 3. لا، عددهن ايش قد القوس قزح الالوان؟ 2. لك عيني، انت سويت بيها؟ انت ليش هيك تسوي بيها؟ لا اكثر. 3. لا بعد اكثر. 2. هاي تصير اختك؟ شو اسمها؟ ميار. شو اسمك ميار؟ زين، يزن. يزن، فاكهة تحتوي على نبتة عالية من فيتامينات سي. وجرنا على هذا الحكي، شورطنا على هذا الحكي. نبتة فاكهة هي. هاي شلون شغله؟ فاكهة. انا اختفيت، انا اختفيت. فاكهة انت تاكلها تحتوي على فيتامين سي تخليك قوي. الموز، تفاح، برتقال. بصل، طماطم، بتيتة، تفاح، برتقال. زين، ما انت قالوا عليك تغني.